لا تهاجر، لا تهاجر، كل من حولك غادر، كل ما حولك غادر، لا تدع نفسك تدري بنواياك الدفينة، وعلى نفسك من نفسك حاذر. هذه الصحراء ما عادت أمينة، هذه الصحراء في صحرائها الكبرى سجينة، حولها 1000 سفينة، وعلى أنفاسها 1,000,000 طائر، ترصد الجهر وما يخفى بأعماق الضمائر. وعلى باب المدينة وقفت 50 قينة، حسب ما تقضي الأوامر، تضرب الدف وتشدو أنت مجنون وساحر. لا تهاجر. أين تمضي؟ رقم الناقة معروف، وأوصافك في كل المقافر، وكلاب الريح تجري، ولدى الرمل أوامر أن يماشيك لكي يرفع بصمات الحوافر. خفف الوطأ قليلا فأديم الأرض من هذه العساكر. لا تهاجر. اخف إيمانك، فالإيمان أستغفرهم إحدى الكبائر. لا تقل إنك شاعر، تب، فإن الشعر فحشاء وجرح للمشاعر. أنت أمي فلا تقرأ ولا تكتب ولا تحمل يراعا أو دفاتر، سوف يلقونك في الحبس ولن يطبع آياتك ناشر. امضي إن شئت وحيدا، لا تسل أين الرجال، كل أصحابك رهن الاعتقال، فالذي نام بمأواك أجير متآمر، ورفيق الدرب جاسوس عميل للدوائر. وابن من نامت على جمر الرمال في سبيل الله كافر. ندموا من غير ضغط وأقروا بالضلال، رفعت أسماؤهم فوق المحاضر وهوت أجسادهم تحت الحبال. امض إن شئت وحيدا، أنت مقتول على أي حال. سترى غارا فلا تمشي أمامه، ذلك الغار كمين يختفي حين تفوت، وترى لغما على شكل حمامة، وترى آلة تسجيل على هيئة بيت العنكبوت، تلقط الكلمة حتى في السكوت. ابتعد عنه ولا تدخل، وإلا قبل أن يقع عليك القبض فرسان العشائر. سترى غارا فلا تمشي أمامه، ذلك الغار كمين يختفي حين تفوت، وترى لغما على شكل حمامة، وترى آلة تسجيل على هيئة بيت العنكبوت، تلقط الكلمة حتى في السكوت. ابتعد عنه ولا تدخل، وإلا ستموت قبل أن يلقي عليك القبض فرسان العشائر. أنت مطلوب على كل المحاور، أنت مطلوب على كل المحاور. لا تهاجر، اركب الناقة واشحن 1000 طن، قف كما أنت ورتل سورة النسر على رأس الوطن. إنهم قد جنحوا للسلم، فاجنح للذخائر ليعود الوطن المنسي منصورا إلى أرض الوطن. سترى غارا فلا تمشي أمامه، ذلك الغار كمين يختفي حين تفوت، وترى لغما على شكل حمامة، وترى آلة تسجيل على هيئة بيت العنكبوت، تلقط الكلمة حتى في السكوت. ابتعد عنه ولا تدخل، وإلا ستموت قبل أن يلقي عليك القبض فرسان العشائر. أنت مطلوب على كل المحاور. لا تهاجر، اركب الناقة واشحن 1000 طن، قف كما أنت ورتل سورة النفس على رأس الوطن. إنهم قد جنحوا للسلم، فاجنح للذخائر ليعود الوطن المنسي منصورا إلى أرض الوطن.